يا صباح الفل والياسمين. ازيكم؟ بما اني ما بعرفش اعمل فيديوهات الفتره اللي فاتت والفيديوهات عندي يعني شبه مش موجوده بقالها فتره، فحبيت اعمل فيديو كده سريع بدون تجهيزات بدون حاجه. زي ما انتم شايفين انا على يعني على السرير حاطه الحاجه وقلت اصورها لكم. حابه اكلمكم عن تجربتي وعن الروتين اللي انا بعمله واللي حسيت فعلا ان هو فرق معايا. فطبعا عشان مفيش وقت للتجهيزات والكلام دوت فاعذروني على التصوير الجميل اللي انا بصور بيه ده، بس يعني حبيت اقول لكم على التجربه اللي انا مريت بيها الفتره اللي فاتت. اولا انا بشرتي دهنيه مختلطه، لان هي في وقت بتبقى دهنيه مع جفاف، وبالذات فتره الشتاء بيبقى في اماكن دهنيه جدا واماكن في منتهى الجفاف، طبعا اللي هي المنطقه اللي حوالين الانف وحوالين الشفايف، وسنه كده ناحيه العيون من بره، دول الاماكن بتبقى بتقشر تقشير يعني من الجفاف. فالفترة دي أنا كنت بستخدم المنتجات دي، المنتجات دي من أوريفلام. تمام. دي مجموعة جديدة من لاف نيتشر، تعتبر بديلة لمجموعة الشاي الأخضر اللي كانت موجودة، ودي فيها ليمون أخضر. تمام. طبعا المجموعة دي ناقصها حاجة، الغسول هو موجود عندي بس أنا الباكجينج بتاعه مش معايا، أنا ناسيه في شقتي، أنا دلوقتي عند والدتي فمش معايا العبوة بتاعته. بس جايبه منه في حاجه صغننه بس مش بتاعته خالص. ايه بقى تجربتي مع المجموعه دي؟ المجموعة الشاي الأخضر كان نفسي إن أنا أجيبها بس كان عندي حاجات بستخدمها فطبعا ما جبتهاش. لما الغسول والتونر والحاجات بتاعتي خلصت، ما لقيتش بقى المجموعة موجودة، فكانت المجموعة دي هي اللي نزلت جبتها بالترتيب الآتي. كان نازل عرض على، بعيدا عن دول، كان نازل عرض ان انا لو اشترينا التونر والغسول والكريم بتاع البشره وكان معاهم الجل بتاع العين من مجموعه لاف نيتشر اللي هي بالالوفيرا والميه جوز الهند، الصبار وميه جوز الهند من برضو مجموعه لاف نيتشر دوت بتاع البشره العاديه، بس هو دوت جل العين ينفع لكل البشرات، يعني كل انواع البشره كل البشرات ما علينا. فكنت جايبه بصراحه الاربع قطع مع بعض اول ما نزل عليهم عرض. وبعد كده جبت الماسك، كان الشهر اللي بعد منه نازل ان الماسك كان برضو سعره كويس قوي الماسك بتاعهم، وقعد فتره ما بينزلش، هو ماسك وسكراب في نفس الوقت، يعني ممكن تستخدميه كسكراب على طول على وشك، تدعكي بيه وشك وتروحي غسلاه، او تسيبيه على البشره. ولما تسيبيه على البشره برضو لو بليتي ايدك شويه وفركتي وشك بيه بيتعمل برضو سكراب. فانا بستخدمه بصراحه كماسك وسكراب في نفس الوقت، حلو جدا. وهقول لكم على حاجه انا بعملها كمان بيه دلوقتي. وكمان عندنا زيت، اللي هو زيت شجره الشاي المعدل برضو دوت، زيت شجره الشاي ما بقاش موجود فبقى بينزل اللي هو المجموعه دي اللي فيها الليمون الاخضر. تمام. اللي بعمله كالاتي، انا بغسل وشي بالغسول طبعا اللي هو مش موجود معانا حاليا، بس هو موجود يعني بس مش موجود دلوقتي. وبعد كده التونر على قطنه، في ان انت تستخدميه بالطبطبه المفروض، بس انا بصراحه ساعات يعني ما بستخدمش الطبطبه بمسح وشي بيه كله، وبسيبه ينشف شويه. وبعد كده باخد يعني بصوا دي العبوه حواليكوا شكلها من جوه ازاي. المفروض ان انت تستخدميها على قطن ودين مثلا او حاجه، بس انا بصراحه شايفين الفتحه دي كده، دي انا باخد منها يعني بحط صباعي عليها وزي زي المسك او كده، وبروح حاطه على الحبوب اللي في وشي كلها على مكان على الحبايه نفسها بالطبطبه كده، وبسيبه شويه ينشف قبل ما احط قبل ما احط اللوشن. فعبال طبعا ما بينشف بروح حاطه الجل بتاع العين في مكانه حوالين العين طبعا عند عظمه الخد كده، واللي يفضل في ايدي منه بحطه حوالين الفم، بحيث ان هو يدي ترطيب برضو في المكان. وبعد كده بسيبهم برضو شوية ينشفوا، يعني شوية دي اللي هي دقيقة 30 ثانية كده. بحط اللوشن وبحط حبة صغيرين منه جدا. بصراحة اكتر حاجة في المجموعة مش عجباني ومش حاساها ان هي مناسبة للبشرة الدهنية هو ده، بياخد وقت عبال ما بيتشرب. هو بيتشرب وما بيطلعلوش اثر ولا حاجة، بس انا جربت حاجات تانية في اوريفلام وبره اوريفلام بتتشرب اسرع من كده، فالفورمولا بتاعته بصراحة مش عجباني قوي، مش احسن حاجة في الوجود. انما بصراحة المجموعة كلها استخدامي ليها فرق في بشرتي جدا، بشرتي ما بقاش فيها كمية الحبوب اللي كانت موجودة. ان هو شجرة الشاي
والليمون الاخضر بيساعدوا على الحبوب والتطهير وتطهير الحبوب والكلام دوت كله. فانا بصراحه حسيت بفرق، وبالذات من ساعه ما استخدمت الزيت بتاع شجره الشاي، من ساعه ما استخدمته وانا حاسه فعلا بفرق على موضوع الحبوب دوت جدا. نيجي بقى للماسك اللي بقول لكم، عايزه اقول لكم على حاجه انا بعملها معاه، غير ان انا بستخدمه المفروض مرتين في الاسبوع، تمام، غير استخدامي ليه مرتين في الاسبوع، انا كمان لو نسيت مره ونمت بالميك اب، ويعني كلنا اكيد بنمر بالمرحله دي، مرحله التعب الكلينيكي، و بننام بالميك اب، فانا بقوم بمسح وشي بالميك اب ريموفر. هعمل لكم برضو ريفيوهات عن المنتجات اللي انا بستخدمها في الميك اب ريموفر قريب ان شاء الله. بمسح وشي اول ما بصحى طبعا وبكتشف ان انا نمت بالميك اب، ده نوم التعب يعني، بروح مسحه وشي بالميك اب ريموفر، وبعد كده بروح واخده الماسك دوت واحطه على وشي كله، تمام، عشان يعمل تنظيف عميق للبشره، عشان فكره ان انا نمت بميك اب دي اصلا قفلت مسام بشرتي، ويعني لو ما عملتش كده هتلاقوا البشره مليانه حبوب ومتبهدله. فانا حاليا انا امبارح نمت بالميك اب، فقمت مسحت وشي بالميك اب ريموفر، وبواقي الماسك هي على ايدي، حطيت الماسك على بشرتي سايباه اهو ينشف، قلت اصور لكم الفيديو دوت بحيث ان انا يعني استفيد بالوقت، طبعا مش هعرف البس ولا اي حاجه لحد ما اخلص، لحد ما اغسل وشي من الماسك. فبس حطيته اول وهو دلوقتي نشف خلاص، يعني المفروض ان انا اقوم اغسله، بينشف على البشره بقوم اغسله، وانا بغسله يعني بغمض عيني وبروح جايبه شويه من الماسك حوالين العين، بحيث لو فاضل حاجه من الماسكارا او الكحل او اي حاجه برضو يتشيل. بس ودي كده كانت تجربتي مع المجموعة بتاعة الشاي الأخضر وال والليمون الأخضر. وبصراحة يعني مجموعة حلوة جدا للناس اللي بشرتهم دهنية أو اللي بشرتهم مختلطة، وهتعجبكم صدقوني، حلوة جدا جدا جدا، باستثناء دوت لو انتي بتحطي ميك اب every day. انا مش كل يوم بصراحة بحط ميك اب فمش فارق معايا، انما لو واحدة من الناس اللي بتحط ميك اب فاونديشن كل يوم، اللوشن بصراحة مش هيبقى سريع في التشرب معاكي ان انتي تحطيه الصبح، بس ممكن تجيبيها وتستخدميه بالليل، لانه فعلا بيفرق. لما بطلت واستخدمت حاجة تانية حسيت ان وهو مع المجموعة، هي اي حاجه المجموعه بتاعتها كامله بتفرق كتير. فانا بصراحه هو حلو بس ما احطوش الصبح، لو هحط ميك اب بحط حاجات تانية. في من اورفلام برضو هبقى اقول لكم عليها برضو، انا بستخدمها لما احبها ان احط حاجه تتشرب بسرعه، لو انا حابه ان انا احط ميك اب فاونديشن وكده. بس وكانت دي تجربتي، يا رب الفيديو تكونوا استفدتوا منه. المجموعة دي حلوة جدا وبتساعد فعلا مع موضوع الحبوب، انا بشرتي فرق معاها جدا جدا، لان بشرتي مايلة ان هي يبقى فيها حبوب كتير بسبب الحساسية، ففرق جدا. والاخ ده جبار، وهقول لكم على استخدامات ليه كتير بعد كده ان شاء الله في فيديوهات تانية. بس يعني اهم حاجة في المجموعة دي هو بالنسبة لي الزيت بتاع شجرة الشاي واللايم، والماسك بتاع تنظيف البشرة، دول اهم قطعتين عندي في المجموعة كلها، وبجد بجد لازم تجربوا القطعتين دول، اهم حاجة في المجموعة. يلا اشوفكم على خير، متنسوش تعملوا لايك للفيديو وسبسكرايب لو لسه ما اشتركتوش، واشوفكم ان شاء الله في فيديوهات جاية كتير. باي باي.